السلام عليكم الاخوان ديالنا، كيف نتوما؟ بخير؟ مزيانين؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ المتتبعين ديالي كيفاش عاملين؟ مزيانين؟ من طنجة للقويرة ومن داخل المغرب وخارج المغرب، جبرتونا ماشيين واحد الجولة، اللهم بارك وزيد في ذلك. ماشيين واحد الجولة لمدينة العرائش، ولكن كنتفاجئوا الحمد لله ولله الحمد على النعمة الله سبحانه عز وجل، سبحان أن يقول له كن فيكون، لا إله إلا الله محمد رسول الله. احنا الطريق هذه كنطلعوا ليها بزاف، ولكن الحمد لله يا ربي لما جات هاد أمطار الخير، اللهم بارك وزد في ذلك. الحمد لله ولله الحمد على النعمة الله. واحد النزهة الحمد لله اللي كيعشقها القلب والقلب كيتفتح ليها. سبحان الله العظيم. لما كيكون المطر حتى القلوب ديال الانسان كترحم، سبحان الله العظيم. لما كيكون الجفاف، الله يحضر السلامة يا ربي ويا العياذ بالله من الجفاف، حتى القلوب ديال البشر كتزير. والحمد لله ولله الحمد. غنشاركوا معكم هاد خيرات الله اللي في الارض، واحد النعمة كبيرة مية تبارك الله. وشوف على خير، على رحمه، لا اله الا الله. شوف على رحمه، على طبيعه، كل شيء خضر، سبحان الله العظيم. شوف شوف الحكمة الله يا ربي، نسالك السلامة والعافية يا ربي. وهذا الشيء هذا الحكمة الله سبحانه عز وجل، كيف ما كتشوف هذا الشيء هذا، كيف ما كتشوف بني ادم. شوف الحكمة الله. يوم الربيع اذا كنكونوا حنايا ملي كنخلقوا ملي كننشئوا، ولما كتجي الصيف كلشي كيموت، كلشي الله يخلف، الله يجعل البركة. والحمد لله ولله الحمد. كنتمناو من الله سبحانه عز وجل ربي يقبل منا هاد الدعاء وربي يهدينا لطريق الخير. والله سبحانه عز وجل عنده كل شيء عظيم، وجعلنا من الماء كل شيء حي، لا اله الا الله محمد رسول الله. الحمد لله على هذه النعمه. شوف تبارك الله على خير، شوف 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 على نزهه، شوف على عظمه، اللهم بارك يا ربي. نسالك السلامة والعافيه. الله يهدي هذه الامة الاسلامية للطريق ديال الخير. هادشي اللي كنتقلوها من القلوب ديالنا، هذه الامة الاسلامية الله يهديها للطريق ديال الخير، وتشوف الحكمة الله سبحانه عز وجل، تشوف ربي شنو قادر يعطينا. احنا ما نتلهوش في الدنيا، ما نتلهوش في المشاريع. شوف على حكمه الله، ما نتلهوش في خصني خصني خصني، لا، وعيشتك ولا بعدا صافي رحمه الله على فلان وهيداك الدنيا. شوف سبحان الله العظيم، شوف على خضوره، شوف على الطبيعة. لو ما كانش الله سبحانه عز وجل عطانا هاد الامطار كنتي كدوز من هنا كتجبر الدنيا قاحله. ولكن الله قل الله ان يقول له كن فيكون، لا اله الا الله محمد رسول الله. شوف على خير الله سبحانه عز وجل، وعلى طبيعة، وعلى ربيع، والطيور في السماء فرحانه، البكمه الحمد لله ولله الحمد فرحانه. وهذا الشيء كامل كنظن منا حنايا، حنا اللي القلوب ديالنا الله يحفظ قصاحت. وعلى ما اظن غدا يوم القيامة حتى ديك البكمه غنتحاسبوا عليها، لانه شوف تبارك الله على خير، شوف على نعمه الله سبحانه عز وجل. الحمد لله يا ربي. هادشي والله العظيم الا كيفرح. يا ربي تعفو علينا يا ربي، نسالك السلامة والعافية. الحمد لله، لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم، وهو على كل شيء قدير، لا اله الا الله. واش كاين شي واحد اللي عندك هذه الرحمة هذه؟ واش كاين شي واحد في الدنيا اللي نزل عليك هذه الرحمة هذه؟ الا الله سبحانه عز وجل. شوف على رحمه. هلا البارح هي ما كاينش مره، ما كاينش مره. انا كنقول لكم انا الطريق ديالي كنطلع فيها مرارا. هاد السيمانة اللي فاتت ما كانتش هاد الرحمة هذه، ما كانتش هاد، ولكن دابا تبارك الله الحمد لله ولله الحمد. دوز على الكسيبه تبارك الله عندها في سرعة مبرعه مع راسها، الطيور مبرعين مع راسهم، جميع انواع الحيوان الحمد لله ولله الحمد. واحد النعمة من عند الله سبحانه عز وجل. كنتمناو من الله سبحانه عز وجل يكمل علينا بالامطار، لانه الامطار هي اللي كتغسل القلوب. وشكرا للمتتبعين ديالي. حنا اي حاجة كنشاركوها معكم من القلب، لما كنشوفوا شي حاجة فيها الرحمة كنشاركوها معكم. كنتمنوا من الله مسيره موفقة لهاد الشباب، وتلاجئوا الله سبحانه عز وجل، يردوا بالهم، لانه نسينا شنو ما لينا وما علينا. هادشي كامل عيش. البارح وانا في عمري عام مثلا، البارح وانا كنعقل على راسي باقي عويل صغير، اليوم في عمري 43 سنه. شنو كتنتظر من هاد زعما تيني غادي ولا صافي مشينا صافي. ولكن الا كانت واحد النتيجة ولا كان واحد مع الله سبحانه عز وجل، كتحاول ما امكن تبني الاخره. اما الدنيا والو، لا شيء، ولا يكون اللي كان عندك لا شيء. وعاد اليوم الله يحضر السلامه، عملت وعملت وعملت، مات جاب الله العمر، مات هذاك الشيء. هذاك غنخليه لولادي، ولادي غينوضوا يدابزوا. حنا ما كنقولوش لك اودي ما تعملش، ولكن في طاعة الله، فيما يرضي الله، باش المسيرة كتكون موفقة وربي كيسر الامور. وكنشكركم والحمد لله ولا الحمد. واحد الطبيعة هائلة بالمعنى الكلمه، واحد الرحمة د الله سبحانه عز وجل، ماشي د العبد، واحد الرحمة د الله. الحمد لله ولا الحمد وشكرا. احنا جبرتونا دابا في الدخلة د مدينة اصيله، راه هي هذيك مدينة ازايله. حنا صابرين l'autoroute ماشي لمدينة العرائش، ولكن واحد النعمة تبارك الله، اللهم بارك وزيد في ذلك وشكرا.